كل عام وأنت مع القرآن، كل عام وأنت في طريقك لحفظ وضبط وإتقان القرآن، كل عام وأنت تعيش مع هذا الكتاب العظيم وتجني الخيرات والبركات منه، كل عام وأنت بالقرآن ترقى، وكل عام وأنت بالقرآن تسعد. أسأل الله أن يلبسك الحلل والتيجان ببركة صحبة هذا الكتاب العظيم، وأن يبلغك حفظ القرآن وإتقان القرآن والعمل بالقرآن ومنازل أهل القرآن في الجنات. كل عام بخير. أيها المسلمون، افرحوا، افرحوا بالعيد، فإنه يوم فرح وسرور.